6 من النقاط التي الذي من الضروري أن يفتح فيها النقاش. الجمود سيد الموقف. هو الجمود هو سيد الموقف حاليا. لا، يجب أولا أن ننهي قضية الصحراء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نتكلموا على قضية سبتة ومليليا. سبتة ومليليا اللي ظهرت في الواجهة الآن. وعلاش ظهرت سبتة ومليليا في الواجهة ولا الكل كيتكلم عليها؟ لأنه موازاة مع قضية الصحراء المغربية. تم الاعتراف السيادة ديال المغرب على الصحراء من طرف أمريكا اللي هي أكبر قوة كيف كتعرفوا عالمية. فهنا ظهرات يعني طلعت للواجهه القضيه ديال سبته ومليليا. وكاين اللي تيقول لك علاش مالكم ما ترجعوش بعدا سبته ومليليا، وعلاش يعني هو كثره الاسئله. وكاين اللي كيبغيو غير يشوشوا فقط ويبخسوا ويحاولوا يبينوا بان هذا الامر هذا ديال الصحراء بانه ماشي شي حاجه اللي هي مهمه، وان هذا القرار اللي اتخذته امريكا ماشي مهم، وانه ممكن الاداره الجايه ديال جو بايدن انها تغير في هذا الشيء هذا. وهذا الشيء كله غير يعني للتشويش، وهذا الشيء كامل غير كيضغطوا به على المغرب. ولكن هذا الشيء هذا ما عندهم ما غيصوروا من هذا الشيء. انا غادي نقول لكم القضيه ديال سبته ومليليا بالنسبه اللي كيتكلم عليها الان، بالنسبه كذلك للخرجه الاعلاميه ديال سعد الدين العثماني اللي قال بان سبته ومليليا ضروري غادي تجي وقتهم، غتجي وقتهم حتى هما. واخا هو الملف راه الان معلق، يعني الملف جامد ما كيتكلموش عليه الى غير ذلك، رغم انه كاين بعض المشاكل الان حول سبته ومليليا منذ 2019 كيف كتعرفوا. يعني ان المغرب صافي قطع مع اللي كيهربوا من تما من سبته ومليليا، ديك التجاره اللي كانت مزدهره قطع مع داك الشيء. وممكن هذه النقطه هذه حتى هي تكون نقطه اللي هي ضمن الاستراتيجيه اللي كيستعملها كذلك المغرب باش غادي من بعد غيدوز لهذا الملف هذا. اذا فهذه نقطه مهمه بالنسبه لسبته ومليليا، واللي دابا راه تقريبا واحد 5 ديال القرون وهي محتله من طرف اسبانيا من بعد سقوط الحكم ديال المسلمين في الاندلس. يعني تما غادي تنهار القوى ديال المسلمين، فهناك غادي يفرقوا بيناتهم بين البرتغال واسبانيا. تم سطو البرتغال وخدات سبته، واسبانيا خدات مليليا. ومن بعد البرتغال غادي تنازل على سبته وغادي تاخذها اسبانيا بمقتضى واحد المعاهده ديال لشبونه. ومن تما يعني اسبانيا كتعتبر بان سبته ومليليا اضافه لواحد الجزيره اللي جات قرب مليليا اللي هي جزيره ليلى، يعني كتعتبرهم ملك لها، ويعني السياده ديالها الكامله على هذه المنطقه هذه، بحيث انها دارت واحد الحاجز كيفصل المغرب على سبته ومليليا. يعني هذا الشيء اللي هو مختلف على قضيه الصحراء. يعني هنا راه كنتكلم وكنجاوب اوميمطون على الناس اللي كيقولوا يعني علاش ما تكلمتوش على سبته ومليليا، وعلاش ما رجعتوش سبته ومليليا، وعلاش وعلاش وعلاش. لان قضيه الصحراء عندها اولويه. قضيه الصحراء المغرب هو اللي في مركز القوه. علاش؟ لانه هو اللي داير السور الامني اللي كيفصل بين البوليزاريو وبين الصحراء المغربيه. يعني التراب المغربي ماشي بحال اسبانيا هي اللي عازله وهي اللي دايره هذاك يعني العازل بين المغرب، بين الحدود المغربيه وسبته ومليليا اللي هما مغربيتين. اذا فالامر كيختلف، ولكن هذا الشيء هذا غادي يجي مع الايام ضروري غيتفتح هذا الملف هذا. وهذا الشيء هذا هو اللي اغضب اسبانيا، ما عجبهاش الحال منين تكلم سعد الدين العثماني. فاتصلوا بالسفيره المغربيه في مدريد وقالوا لها اجي لهنا، شنو هذا الشيء كيقول سعد الدين العثماني، كيفاش كيتكلم على سبته ومليليا وتيقول بانهما ماشي اسبانيتين. يعني هنا اسبانيا باينه بانها ما غاديش يعني ما غتنازلش بسهوله، ولكن الايام هي اللي كتغير كل شيء. وانتم كتشوفوا الاحداث السياسيه كيفاش كتغير، واللي هو في مركز القوه دائما هو اللي كيكون غالب. يعني غير البارح ما كناش نظنوا بان امريكا يعني دولة عظمى غتعترف بمغربية الصحراء، رغم انه كاين اللي كيقول لك ورا الصحراء مغربية، ولكن يعني لو ما كانش مشكل ما كانش غتكون هذه القيامة كاملة. واش فهمتوا؟ يعني الامور
راها ماشي سهله كيف كتصوروا. يعني الامور خصها واحد الاستراتيجيه، وخصها واحد الدراسه، وخصها واحد الاعتراف، وخصها ماشي سهله غير نقولوا راها مغربيه وصافي. ولكن راه كتشوفوا بان البوليزاريو كيضيق الخناق على المغاربه هناك، يعني كيشن حروب على الجيش المغربي، كيصدر واحد المغالطات. تشوفوا الاعلام بانه مجيش كذلك باش يصدر واحد الاخبار اللي هي كاذبه، اخبار اللي هي مغرضه، وهذا الشيء غير باش يبينوا بان المغرب راه كيخترق القوانين اللي هي كتعلق بحقوق الانسان. فاش قالوا بانه ضرب واحد المنازل واللي هي اصلا منازل هائله للسقوط ومنازل اللي هي فارغه. كان هذا البيت ما به ما عليه، حتى رأيت بأرنبة عيني صويرخا في الأفق، ولما اقترب الصويرخ أصبح صاروخا. ولحسن حظ فاملة هذا البيت أنهم كانوا هناك في حمام الفرح. باش تشوفوا بانهم كيبغيو يخسروا الصوره ديال المغرب ويخلقوا المشاكل، ويبقى دائما هذا الملف ديال الصحراء يبقى دائما معلق حتى هو، يبقى دائما فيه مشاكل كبيره وما تحلش ابدا. اذا هنا راه كل شيء خصو يكون غير بالعقل، وهذه هي الدبلوماسيه المغربيه. كيمشي يعني خطوه وحتى كيوصل للهدف، لان اليوم العالم باسره. يعني الحرب ليست هي الوسيله الناجعه اليوم. احنا في القرن ال21 كيخص الملفات تحل بطريقه سلميه ماشي بالحروب. وعندما كنشوفوا مثلا منين تكلمت على حركه حماس، كاين اللي ما عجبوش الحال قال لك لا ماشي ارهابيه الى غير ذلك. اذا فمني كنحملوا السلاح وكنمشيو وكنبداو نقتلوا في عباد الله، فهذا كيتعتبر بانه ارهاب. احنا اليوم خاصنا نبعدوا على الحرب، وخاصنا خطوات اخرى، خاصنا سياسه اخرى اللي تكون كتمشي نحو السلم، نحو السلام. وهذا هو اللي تيدير المغرب، وهذه حاجه اللي هي مزيانه وتحسب للمغرب، والا ما كانتش اكبر دوله غادي توقف معاه. اما فيما يخص اللي كيقولوا بان الاعتراف ديال امريكا راه ما ساوي والو، بانه ما عنده التقييمه، فهذا غير تشويش وتضليل وكلام فارغ. فإسبانيا يعني بالنسبة لسبتة ومليليا فهي حاولت أنها تطمس المعالم ديال هذه المدينتين. تعرفوا بأنه في العهد ديال الحكم ديال المسلمين في الأندلس راه سبتة ومليليا يعني مليئة بالمآثر اللي كتميز الدولة المغربية دولة إسلامية، بحال المساجد بحال مآثر أخرى. ولكن هما حاولوا يطمسوا هذه المعالم ولكن ما قدروش. علاش؟ لأن أصلا السكان هم سكان اللي مسلمين، هم سكان اللي مغاربة، يعني كيلتزموا بالتقاليد لحد الآن. يعني واخا أنهم راه داخلين دابا كيتحسبوا على إسبانيا، ولكن راه التقاليد الا مشيتي غتلقى عائلات مغربيه ما كيفرقهم والو على المغاربه. المهم غير هذه القضيه هذه الان كاين اللي كيسكن مثلا في سبته ومليليا، سكان ديال المنطقه تما ما عجبهمش الحال، قال لك علاش الملك ضيق علينا الخناق فيما يخص التجاره، لان المنطقه تما يعني التجاره ما بقاتش كيف ما كانت، ما بقاش الترويج. تعرفوا كانوا كيقوموا بالتهريب، مغاربه كيمشيو طنجه وتطوان يعني مدن الشمال، كانوا كيمشيو تما وكيجيبوا يعني كيجيبوا المواد وتعاودوا فيها البيع الى غير ذلك. فهذا الشيء هذا يعني ما بقاش ضيق الخناق، وهذه كيف ما قلت لكم ربما خطوه من المغرب باش يعني كيبين القوه ديالو بهذه الطريقه هذه. بالنسبه اللي كيقول بانه يعني علاش المغرب ما عمره ما دار محاوله، شكون اللي قال لك بان المغرب ما عمره دار محاوله؟ بالعكس المغرب دار محاولات حتى قبل الاستقلال، دار محاولات المغرب في عهد السلطان مولاي اسماعيل فاش مشاو دخل بالجيوش ديالو او بالجيش ديالو حتى المنطقه، ولكن قبطوه هو والجيش ديالو، يعني ما قدش عليهم، لانه تعرفوا في ذاك العهد ان الجيش المغربي ما عندوش وسائل اللي هي متطوره، ولكن اسبانيا تفوق ديك الساعه، يعني تفوق، ولو انه في واحد الوقيته راه المقاومه المغربيه كانت مقاومه شرسه ما قدوش عليها، ولكن في الاخير يعني الجيش المغربي تلقى راسو محاصر. المهم انه فيما بعد ان اسبانيا الان كيف كتعرفوا
كتنضم للكتله ديال الدول الاوروبيه، الاتحاد الاوروبي، وهذا للاسف الشديد هو اللي ما كنلقاوش عند العرب. فإلا قلنا الاتحاد الاوروبي لا قصتي اسبانيا راه بحال قصتي اي دوله اوروبيه، اذا فهما غاديين يتكتلوا كلهم غاديين يدافعوا. داكشي علاش ان الحرب الان ما غاديش تكون في صالح المغرب الا ما مشات تحارب يعني مع اسبانيا، راه ما غتكونش في صالحه. وانتم كتعرفوا الان ان العلاقات بين اسبانيا وبين المغرب هي علاقات اللي هي يعني جيده، لولا انها حالا يعني كاين هذا المشكل هذا ديال سبته ومليليه اللي ظهر للواجهه، ولكن العلاقه راه هي علاقات دبلوماسيه اللي مزيانه، كيتعاملوا مع بعضهم كيتعاونوا مع بعضهم، ما غاديش نقولوا لا. وهذا الشيء هذا راه ماشي غير المغرب اللي عنده هذا المشكل هذا. خصكم تعرفوا بانه في واحد الفتره معينه راه كانت كل الدول يعني دول العالم باسره كانت يعني كتحاول انها توسع، يعني كتسمى بالسياسه ديال الاستيطان والسياسه ديال التوسعات الاستعماريه، غير اللي يغلب على شي واحد يعني هنا منطق القوه، اللي يغلب على شي واحد كيدي ليه من الاراضي ديالو. واليوم الا مشينا غير جنوب فرنسا مثلا كتلقى باقي دوك لي بلاك وداكشي ديال اسبانيا كاينين في الجنوب ديال فرنسا. هذا شنو كيعني؟ كيعني ان فرنسا خدات من الاراضي ديال اسبانيا، في الشمال ديال اسبانيا خدات الاراضي وباقا الان تحت السيطره ديال فرنسا ومحسوبه على فرنسا. كذلك لمشينا جهه فرنسا والمانيا في الحدود، يعني كاين كذلك واحد القطع اللي هي متنازع عليها. اذا فهنا علاش ما تقولش علاش فرنسا مثلا والمانيا ما ينوضوش يتحاربوا مع بعضياتهم واللي عنده شي حاجه يديها؟ اذا فهنا ما يمكنش يعني الحرب هي اللي غتكون وسيله واللي هي اللي غتكون الحل. اليوم الامور يعني والسياسه عندها منحى اخر، واليوم كتعرفوا بانه كل دوله كتحاول تقوي راسها يعني بالعده العسكريه بالاسلحه بالنووي الى غير ذلك. اذا فوحده كتخاف من الاخرى، يعني كل دوله كتخاف، كتقول لك ما نعرف شنو الاخرى عندها، يعني غادي نوض غادي نتغلب غادي، يعني كتبقى الحرب هي مستبعده خصوصا في هذا القرن اللي كنعيشوه الان. وتبقى الحل السلمي. علاش كاينه محكمه دوليه؟ علاش كاين مجلس الامن الدولي؟ علاش غير بالنسبه لسبته ومليليه ففي مجلس الامن الدولي فهي كتعتبر بانها اراضي اسبانيا، ما كتعتبرش بانها اراضي مغربيه ومحتله من طرف الاسبان ولا يعني بحال قضيه الصحراء، فهي قضيه يعني اخرى. مني غادي تبدا ربما فيما بعد الان الصحراء المغربيه مني غادي تحل المشكل ديالها نهائي. كتعرفوا الثروات اللي متواجده في الصحراء، فيعني الى فيما بعد يعني تبين بانه ان البترول يعني كاين بكثره، وان المغرب غادي يستافد من طبيعه الحال من هذه الخيرات هذه، وان المغرب غادي يصبح دوله اللي هي غنيه اغنى من هذا، وغتصبح عنده واحد القوه. لانه كتعرفوا الدول كل دوله كتعطي القيمه لدوله اخرى بما تكسبه، اللي عندها من عسكر اللي عندها من اسلحه اللي عندها من ثروات، يعني كتعطي كل واحد تعطيه القيمه ديالو بهذا الشكل هذا. اذا فالمغرب راه عنده واحد المكان الان، والا كيف ما قلت لكم لما كانتش اعترفت به امريكا، والان اسبانيا تتملق للمغرب وخايفه من المغرب. باش من خايفه من المغرب علاش؟ لان المغرب اليوم عنده العلاقه مع امريكا، الشيء اللي ما عندهاش اسبانيا، وهي اللي كتحاول الان انها تشوف مع الاداره ديال جو بايدن باش ياثروا عليه باش يغير زعما في الراي ديالو، ولكن هذا غير كلام صحافه وكلام اللي هو فارغ. وجو بايدن كنقول لكم من هنا بانه الدوله المسلمه العربيه الاولى اللي غادي يقوم بزيارتها هي المغرب، من بعد بريطانيا ودوله اخرى غادي يقوم بزياره المغرب. ومن طبيعه الحال اسرائيل هي اللي كتدخل في الوساطه بين هذا الشيء هذا دائما مع الادارات الامريكيه. هكذا كتتم الامور، ان اسرائيل تتدخل وهي اللي كتقيديه فين غادي يمشي وشنو هي الدوله اللي غادي يزورها. بمعنى لا زارها راه كتكون يعني واحد الشراكه، كيكون واحد التعاون ناهيك على انه السفاره اللي غتفتح قريبا في الداخله، وغتبدا يعني غيبدا التعاون بين امريكا وبين المغرب، وتعاون اللي هو اقتصادي، تعاون اللي هو على الصعيد او في المنطقه ديال الصحراء خصوصا. وهذيك المنطقه غادي تنمى بشكل اللي هو كبير، وغتصبح مزدهره بالخيرات ديالها.
يعني الثروات ديالها الباطنيه، هذا زائد المشاريع اللي غتقام تماك، القنصليات والمشاريع. يعني اي دوله فتحت قنصليه الا وغتكون واحد شراكه واحد تعاون. اذا فهنا المغرب غادي ينهض وغادي تصبح القوه ديالو غتضرب يعني في جوج، كما غنقولوا القوه اللي عنده الان والدول الان اللي كلها كتنظر للمغرب، كاين الاعداء وكاين بطبيعه الحال الناس اللي هما او الدول اللي هي مناصره، الدول اللي هي معاه. وهذا هو اللي تيخليه الان في منطقه في واحد المركز ديال القوه، وربما غادي يصبح عنده مركز اخر اللي هو قوي واكبر بالثروات كيف ما قلت لكم، يصبح اغنى. وهنا يقدر يدوز لقضيه سبته ومليليه يعني بطريقه اللي هي دبلوماسيه دائما، ما غاديش يكون العنف، ما غاديش يكون يعني حرب مثلا، لانه كاين اللي كيتكلم على الحروب، فالحروب هي مستبعده نهائيا. وينو سيروا يا وليدي تلام. غير واحد النقطة غنبغي نشير ليها، وهي أنه كاين اللي كيقول بأن سبتة ومليلية باعها السلطان باعها يعني بمقابل واحد البيكالا أو بشكليطة كما تنقولوا بيسيكلات. فهذا شيء مضحك والله العظيم. ملي كنشوف هذه وكنشوف ناس اللي دايرين فيديوهات على هذا الشيء هذا وكيأكدوا، ماشي دابا اللي كيدير الفيديو باش كيبين بأنه هذا الأمر راه ماشي صحيح، هادو ناس اللي هما أنا كنفتخر بهم، ولكن اللي كيمشي في هذا الاتجاه هذا وكيقول لك بأنه السلطان باع سبته ومليلية مقابل يعني باش هو يعطيوه واحد البسكليطة، فهذا أمر مضحك للغاية. لأنه السلطان في ذاك الوقت واش غتقولوا لي السلطان اللي شرى تران تصاوب ليه خصيصا اللي هو باش يخرج من القصر ديالو، من الباب ديال القصر ويمشي يديه حتى للجرده ديالو فاس، ويديه حتى للجرده ديالو ويتسارى فيها كما بغى، يعني ما يمشيش على رجليه، يمشي في التران. هو كان مولع بكل ما هو الكتروني، كان مولع بالادوات اللي هي يعني جديده الكترونيه، كان منبهر بهذا الشيء هذا. واش شي واحد اللي تصاوب ليه التران يعني سور ميزور ليه باش يخرجوا من باب القصر ويدي حتى للجرده، واش تظنوا بان هذا غيبيع جوج ديال المدن على قدهم باش هو ياخذ بسكليطه؟ واش هو كان يعني محتاج؟ اذا فهذا كلام ما بغيتش نعطيه اكثر من حجمه صراحه، لان جوست بغيت نعقب هكا دغيا باش نبين لكم بانه هذه الامور هذه فهي امور اللي فيها مغالطات بزاف، حيت على الانترنت ماشي كل شيء صحيح. راه خصنا ناخذ المعلومه ولكن نديروا اتونسيون من المعلومه واش صحيحه ولا لا. فوالا دونك بالنسبه للذباب الالكتروني هذه خليتها حتى الاخير باش ما يعني دائما باش ما نعطيوش الحاجه اكثر من الحجم ديالها. في الاخير غنعقب على هذه القضيه ديال الذباب الالكتروني بالنسبه لشي وحدين اللي كيدخلوا دائما السب والشتم، وهذا يعني هذه طريقه ديال الناس اللي هما ما واعيينش، الناس اللي هما قمعيين. كيفاش ناس اللي هما قمعيين تيتشكاو من القمع؟ هذا هو الغريب في الامر. انا كنقول بعد الانسان يغير من نفسه، راه ماشي ضروري انا نتفق معك، ولكن في الامور السياسيه انا كنتكلم بمصادر وكنتكلم وكنعطي يعني الامور كلها صحيحه 100%، ما كاينش عليها يعني ذره غبار من الشك. الامور اللي كنتكلم فيها وهي صحيحه 100%. اذا بالنسبه للناس اللي تيدخلوا فقط باش يشوشوا، فقط باش يبخسوا يعني من القيمه ديال الانسان والقيمه ديال العمل اللي تيقوم به، فكنقول لكم يعني هذيك الطبقه بالذات تنقول لهم بانهم ناس اللي العقل ديالهم صغير بزاف، وناس اللي عمرهم ما غادي يزيدوا القدام وعمرهم ما غادي يتطوروا، لانه منين ما كتقبلش ان انسان تيتكلم في واحد الموضوع اللي هو تاريخي، موضوع اللي هو سياسي، وكتجي كتقمعوا بواحد التعليق اللي هو دون المستوى. وانا كنعتبر ان التعاليق دون المستوى ما هي الا مرآة كتبين لنا المستوى ديال صاحبها، المستوى ديال التربيه ديالو، والمستوى ديالو كشخص داخل المجتمع. فوالا دونك ما غاديش نزيد نطول في هذا الامر هذا، وكنشكر جميع المتابعين الكرام، المتابعين ديال القناه ديالي اللي هما او القناه ديالكم طبعا، اللي متابعين اللي هما يعني منذ زمن طويل، وهما اللي كيعرفوا القيمه ديال الشيء اللي كنعطي، وهما اللي كيعرفوا بانه
هادشي اللي كنتكلم فيه راه ما يمكنش نعطي شي حاجه اللي هي كذب اولا نجيب غير من راسي، لان هاد الامور السياسيه ما يمكنلكش تخلق وتجيب من راسك وتحط، راه ما يمكنش ابدا. ولكن كاين اللي ما كيتقبلش خصوصا في يعني الملفات اللي هي خاصه بالمغرب والجزائر، وهذا يعني كنشوفوا ناس اللي هما ربما من جهه البوليزاريو ربما جزائريين ما تيتقبلوش، كذلك مغاربه ما كيتقبلوش. اذا الله يهدي ما خلق وصافي. هذا هو اللي غادي نقول لكم. دونك سلام عليكم. ولحسن حظ فاملة هذا البيت أنهم كانوا هناك في حمام الفرح.